قلت لما جيت اكتب عن امي، قلت عنها شايله همي، قلت دي بتجري في دمي، قلت ياما حاجات كتير مش جديده. لما جيت اكتب عن امي عجزه قدامي القصيده، شايله سري كان زمان بيني وبينها حبل سري، اتقطع يوم الولاده وتوصل حبل الوداد، حب ما تحولش عاده من كلام رب العباد، حبها اصلا عباده. في التعب كانت بتسأل، جه مؤنث جه مذكر، جه بيضحك جه مكشر، جه على الدنيا بسلامة. وقتها ما كنتش بفكر، كنت ببكي وكانت بتحضن بابتسامة. وقتها ما كنتش بفكر، ده الضنا جه متضنا، لما جيت أكتب عن أمي لقيتني بكتب عنها. لما جيت أكتب عن أمي عجزة قدامي الحروف، قام الألف زعق وقف قال لي ما تفهم يا ولا، ده انا مشترك في اسم من لا شريك له، واول الاسم الالف واول الام الالف، ودي مش صدف. ربك بيخلق من العدم، خلق الالم وهنا على وهن، شالتني لحد ما بلغت الحلم. ويا ما بتدلع عليها، ويا ما بتمنع عليها، ويا ما حوطتني بجناحها، ويا ما دمعت في عينيها، ومن ايديا تاتا تاتا، ورجلي داست على البلاطه، وداس عليها عجل زماننا، وكانت بتحضني ببساطه، ولما بتعب كانت تطبطب، كانت تجيب لي الشوكولاته. كبرت فجاه لقيتني بزهق من كلامها عن السجاير، على العيال اللي مصاحبهم، على الدراسه، خش ذاكر، اجي اتدلع تقول لي ده انت راجل، ده اللي قدك دخلوا دنيا. بص يا ابني خلي بالك، دي السنين زي الكولونيا، تحطها بتطير بسرعه، سلام، ما تلاقيش لهواها ريحه، السنين بكحه وصريحه. امي ما بتعرفش تجرح، بس يا ما بتتجريح. لما جت وقفت قصادي قالت لي انت امتدادي، انت نور عيني اللي شبهي، انت دونا عن ولادي. وقتها انا كنت غاوي للغناوي، كنت اسيبها قاعدة وانزل اترمي في حضن القهاوي. هي دي احلى عيشة، هاتلي نار على فحم شيشة، هاتلي طاولة، امي دي فاكراني طيشة، لا ده انا راجل بشنا بيبص دقني. واما جالي الحزن دقني، والزمان خد مني خانة، الدوا اللي عند امي مش لاقيه في الاجزخان. الله، كل ليلة كنت برجع والدعاء صالب لي ظهري، والتعب فارد طريقي، والسنين بتقول لي اجري. في الزمن عمال بسابق، بلتقي بحضن بفارق، زحمة الدنيا خدتني ما افتكرهاش الا لما بس الاقي الاكل حادق. انت فين مش عارف اكل، اقعدي جنبي تعالي اسمعي اخر المهازل. مرة واحد حب ينجح قالوا عنه انه فاشل، مرة واحد حب واحدة بس سابها لانه عاطل، قالوا عني اني شبهك، قالوا واخد شكل شعرك، ضعف نظرك والسنان البيضة منك. يا ما جرحوني يا امي وبدعاكي جت سليمة، هما لما يقولوا عني ابن امي دي شتيمة. كملي جميلك يا امي وبعد عمر طويل قوي، روحي للرحمن قولي له ابني بيحبني قوي. يا ما زعلني وسامحته، يا ما زعقلي وكان يكفيني بس اشم ريحته، كان بينسى يقول لي شكرا وانا بديه من حياتي، بس انا وانت اللي عالم كنت بدعي له يوماتي. ربنا يهديه يسامحه، كان كتير يصعب عليا لما اشوف في عيونه جرحه. مهما يعمل لسه ابني اللي كان في اللفه خايف، مهما ينطق لسه سمعة ماما من أصغر شفايف. كملي جميلك يا أمي وروحي للرحمن قوليله، هو ابني امتدادي، هو نور عيني اللي شبهي. وأما جيت أكتب عن أمي برضو كل كلامي عادي.